كاس افريقيا راهو لقجع خرج قال رانا باش ننظموا كاس افريقيا والامور حسمت 2025. هذاك علاش التصريح هذا اثار استياء المسؤولين عليه؟ في الجزائر. الجزائريين يعرفوا الامور، الجزائريين ومازال لم يتم الاعلان يا كابتن. عندهم مده، واحنا تكلمنا على الامور هذه. الجزائر اخوتنا في الجزائر يعرفوا اللي راهو الامور حسمت بالنسبه للمغرب في كان الجاي. انا من حسب ما قال حفيظ الدراجي. انا يا خويا من الزاويه الرياضيه والسياده واسم الجزائر انا لا انسحب. الانسحاب هو نقطه ضعف. الجزائر تنسحب من تنظيم كأس افريقيا للأمم 2025-2027. يبدو يا كابتن أن هذه أول قرارات المكتب الجامعي الجديد الاتحاد الجزائري لكرة القدم. الجزائر لن تنظم لا 2025 ولا 2027، ولو أنه في الكواليس قلناها أكثر من مرة أنه المغرب فازت بتنظيم كأس افريقيا للأمم 2025 و2027 ماشية للسنغال بطل كأس افريقيا للأمم 2022 في الكاميرون. مقال كتبوا ونشروا حفيظ الدراجي مذيع قنوات بين سبورتس قال أنه القرار الأبرز والأكثر استعجالا للاتحاد الجزائري كرة قدم برئاسة الرئيس الجديد للفاف وليد سادي سيكون إعلان الانسحاب من سباق تنظيم نهائيات كأس افريقيا وتركيز الاهتمام على إعادة ترتيب البيت من خلال تكييف القوانين مع لوائح الفيفا وإعادة بعث المديرية الفنية والاهتمام بالمنتخبات الشابة ودوري المحترفين والهواة وتكوين المدربين والمؤطرين والحكام. هذه أولوية الاتحاد الجزائري لكرة القدم يا كابتن. لا مش يكمل 18 شهر. لا مش يكمل بعد نشوفوا ولكن في عام ونصف تعمل هذا كله معناها كيما اسمه مش في يعمل هذا كله. لكن الاولويات هي هذه اللي حكينا عليها ليتاش هذوما، يعني اعاده ترتيب البيت ترتيب البيت اي والتغاضي او الانسحاب من تنظيم كاس انسحاب. لا انسحاب انا ضد كل انسحاب. انت دوله مش شخص تغشش يجب انت تمثل دوله الجزائر. دونك الجزائر هي المرشحه، هي لازم الترشح تاعها يقعد، مش الترشح نتاع رئيس الجامعه ولا الترشح تاع جورناليست. اتونسيون لازم فما احترام، فما سياده. يعني السلطات ربما تتدخل في هذا القرار. نقدم الترشح نتاعي وانافس انا اسمي الجزائر، هي اسمها السنغال، اسمها كذا وكل ما يرجعني. فما زاويه اخرى كابتن لقرار الانسحاب. بون هذا كلام حفيظ الدراجي في المقال. يقول قبل كل هذا ينتظر ان يخاطب الاتحاد الجزائري الكاف ويعتذر عن تنظيم اي حدث رياضي قاري الى اشعار اخر بعد ان تبين ان الامر لم يعد من اولويات الرئيس الجديد ومكتبه في فتره زمنيه لا تتجاوز السنه والنصف تنتهي بانتهاء العهده الاولمبيه الحاليه، خاصه بعد ان اتضح مع الوقت ان الامور حسمت من زمان لصالح المغرب والسنغال ونيجيريا وبنين رغم كل الجهود التي بذلتها الجزائر في بناء الملاعب والمنشآت. هذا استباق، هذه نقطه ضعف كبير. هي ما حفيظ الدراجي راه عنده مصادر. لا مصادر مش مصادر. انا باقي معناها سامحني اخوي محمد. شو يا خويا هذه يا خويا انت تقدم الترشح نتاعك كدوله ولو معناها عندك انت دي رومور اللي باش تاخذها السنغال ونافس ونقدم الدوسي نتاعي وانافس سور لو تيران. محمد راي شوف امين تو صحيح في الكلمه الاخرانيه هو يمكن الرؤيه نتاعي انا، لانه تويكا الصادي انسج على منوال السعودي اللي هو استبق الامور وسحب الترشح نتاعو. هو راه مش استبق كيكا محمد، فما معلومات. خرج فوزي لقجع قدام البرلمان المغربي قال لو كان 2025 راهو عندنا نحن. كي شاف انحياز للملف المغربي هو استبق الامور، ولكن هذا يلزم يتوفر في رئيس الفاف اللي جديد. علاش؟ لانك يلزمك تكون عندك درايه بكواليس الكاف بريمو. سكوندو لانك عندك عده تحديات اخرى. اول حاجه لانك المنشات الرياضيه والملاعب وبرشا امور، وما تنساش اللي انت يلزمك تكون باش تحط في بالك بالقدا اللي انت راك عندك كونكورون وتخلقت الكونكورونس هذه في الاعوام الاخيره
ما بينك وما بين المغرب وقوات، وكي تجي تشوف تقول رئيس الاتحاد المغربي، كي تشوف تقول لقجع، يعني يلزمك تقرا له 1000 حساب. يمكن هذه نقطة ذكية من صادي في الامور هذه، يعني لانه امور محسوبه في كل القرار نوعا الحالات. ما به. ولقجع بون تاثير لقجع في الكاف واضح. الجزائر اشتكت للكاف من خلال المراسله الرسميه عندما صرح فوزي لقجع من البرلمان انه كاس افريقيا 2025 تنظيم كاس افريقيا سيكون من نصيب المغرب. قال هذه تدخل كيفاش يعني لقجع لا يحترم هيكل الكاف، لا يحترم هذا راهو الصادي عمل لحفظ هيبه الاتحاد الجزائري. هو راهو كومام زاد حاجه خطوه ذكيه منه باش تقعد الامور نفس المسافه. الراي معناها شو به يا معلم. تو علاش تقولوا لقجع اللي لم يحترم المؤسسات والكاف ونعرف شنو؟ اي كابتن هو عنده ثقله، مش ما قلنا عنده ثقله. مش تعمل نعطيك معطى هو الاعلان نهار 27 نهار 27 سبتمبر، يعني بعد نهارين. شو اسمع، وعلاش ما تقولوش كي يقولوا راهو المغرب والبرتغال واسبانيا مش تاخذ هي كاس العالم؟ علاش ما تقولوش ولم يحترم ولم يحترم؟ ما جاش قال قدام البرلمان. لا كيما عمل السعوديه بالضبط. شو اجى قال لك كابتن الناس الكل قال ما جاش قال قدام البرلمان وان الملف المغربي البرتغالي الاسباني قوي، عنده لوكي نتاع الكاف، عنده لوكي تاع اليونيون اوروبيان دو فوتبول، اليوفا، وعنده اليوفا، وعنده الواحد. دونك شو انا باقي نقول لك يا خويا، شو حاجه اخرى، راهو التنافس بين الجزائر والمغرب فهو تنافس صحي. ما معنى التنافس هذا؟ هو اللي خلق ست ريفاليتي، كل واحد يحب يعمل احسن استاد، الاخر يحب يعمل احسن ما نعرفش انا جو سي با كوا، فهمتني معنى احسن به. خلينا نتفاعل معك انا في نقطه. انا حبيت نقول لك اللي ريفاليتي هذه راهي صحيه بين الجزائر وذا، اذا باش يتقدموا على مستوى البنيه التحتيه فمعناها يحسب لهذا التنافس الاكثر. هما زوز بلدان عرفوا تقدم كبير على مستوى البنيه التحتيه، وهذا واضح كابتن. خاصه شفنا الجزائر العام الفارط والمغرب من خلال تنظيمها عديد التظاهرات العالميه كابتن، واستحسان ممكن نجوم للعالم تنظيم المغرب. ما فما نقطه كابتن، ما فما حتى حد خرج في برلمان اسبانيا ولا البرتغال ولا المغرب قال باش ننظموا رانا كاس العالم، ما فما حتى حد. اما كاس افريقيا راهو لقجع خرج قال رانا باش ننظموا كاس افريقيا والامور حسمت 2025. هذاك علاش التصريح هذا اثار استياء المسؤولين في الجزائر. الجزائريين يعرفوا الامور، الجزائريين ومازال ما لم يتم الاعلان يا كابتن. عندهم مده، واحنا تكلمنا على الامور هذه. الجزائر اخوتنا في الجزائر يعرفوا اللي راهو الامور حسمت بالنسبه للمغرب في كان الجاي. الجزائر كابتن ستوفر 100 مليون دولار تقريبا بعد قرار الانسحاب من تنظيم كأس افريقيا للامم. القرار باش يكون رسمي في الساعات القادمه كابتن. في الساعات القادمه الجزائر ستعلن على يا خويا امورهم الداخليه هذيك. انا من حسب ما قال حفيظ الدراجي. انا يا خويا من الزاويه الرياضيه والسياده واسم الجزائر انا لا انسحب. الانسحاب هو نقطه ضعف. نواصلوا مع الجزائر. قائمه منتخب الجزائر ولاعب كابتن لاعب منبت الأحرار أشرق الأنوار منتدى السؤدد وحماه دمت منتدى وحماه عشت في الأوطان للعلا عنوان ملء كل جنان ذكرى كل لسان في الروح بالجسد هب فتاك لب نداك في فمي ولدم هواك ترى نور ونار لإخوتي هيا للعلا سعيا نشهد الدنيا أنه لا نحيا بشعار الله الوطن الملك.